يا بليل الكهرباء دي مالها قاطعه؟ انا شغال هناك في الادارة ولا شنو يا اخي؟ كرهتينا. انا اوريك حاجة، الكهرباء دي اديك جدولة. طيب. شفتي كان قطعت 7 بتجي 5، وكان ما قطعت 7 ما تفرحي، الساعة 11 بتقوم بتقطع تاني بتجي 5، يعني بيجي القطعت قاعد بيقطعها معاك عديل. سبحان الله، يعني انت شغال معان تقول ما تقول شوف. قاعد معان عديل شفتي انت. البرمجة دي شدة ما مرتبه. انا ذاتي حفظتها. والله ما شاء الله عليك يا بليل. ولما يجوطوها بقوم بجوطتها دي ذاتها حفظتها، ما كترت اسوي شنو؟ سبحان الله، ما هي لها يا بليل. امتثال في مواقف طريفه بيناتكم كثيرة. ايوه نعم اكيد طبعا. واكيد الاعمال زي دي بتكون فيها رياكشنات. ايوه والله العظيم، ايوه فعلا. المهم كان ده خالد طبعا كان عندي نزله يا جماعة، ما كورونا. يلا خالد ده اتصل لاشرف قال له والله يا اخي الناس سالوني، قال لي صوت التونه ده يعني صوت ماله تغير كده فجاة كده، يعني كان صوته صغير وحنين، هسه فجاة كده اتغير. قام خالد طبعا رد لهم قال لهم عندها التهاب زوجة حالي كده. قلت له يا جماعة هسه يا خالد ليه قلت لك هسه يقولوا عندي كورونا ولا حاجة؟ يا جماعة انا ما عندي كورونا. في النهاية حتى لو عندك كورونا ما حيبعدوا من التليفون، يعني الموضوع ما خطير. شغلت معي الكباري فتحت. انا طبعا الحلقة دي بالذات دسيتها منها، اديتها بس الصوت حقها، المقاطع حقتها اكتشفتها بعد ما ارتفع، بعد ما رفعنا. قالت لي انت قاصدني انا ولا شنو؟ طبعا هي ساكنة في الكوب، هلا ما شافتها 4 شهور. مشكلة. بتحصل بالمناسبة. هو اي حلقة رفعناها بيكون فيها بعض الانتقادات. بعد الانتقاد يعني الحلقة بتاعت المغترب مثلا، في واحد خش وهو مغترب فتكلم انه احنا المغتربين وبنشاقه وفارقنا الاهل والحله انتوا جايين تتكلموا عنه والناس بتنمروا علينا وكده يعني. فهو لا، هو يعني عقب انه انا يعني قال انا عارف انه سيد القناة ما قاصد، يعني قاصد الكوميديا فقط، لكن بيتكلم عن الناس المعلمة. فقلت له يا اخي بليل زادوا الشخصية الرئيسية عاملين انه مفلس، يعني الموضوع ما هناك ما شخصي يعني. ويلا ثاني بتلقى في حاجات زي دي. الحلقة بتاعت الكباري فتحت، خشت واحدة قالت انا كنت مع راجلي بحضر، واول ما بليل جه خاش وبيكورك حرية قام طوالي عمل like، وانا اشتغلت معاه وما بخليك.